अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين। अमूमन हम जब अल्लाह ताला के फज़ल और इनाम को देखते हैं तो अक्सरियत के मुंह से عندما अल्लाह ताला के फज़ल और इनाम के ज़िक्र पर نرى أفضال الله تعالى ورحماته चाहे उसे अलहम्द के الأكثرية منا يقولون الحمد لله، وإن لم يكن بعضهم يعرفون معنى الحمد لله يقولون الحمد لله بسبب أنهم تربوا في بيئة روحانية، ولذلك يرون أنه لا بد أن يقول الحمد لله عند ذكر نعم الله تعالى مهما كان هذا قليل الثقافة والعلم. هذا الحمد لله هو شكر لله تعالى. فكل أحمدي عندما ينظر إلى أفضال الله تعالى وتذكر نعمه عندما كان عنده شعور بأن الله تعالى ينعم عليه فلا بد أن يقول الحمد لله، سواء كانت هذه النعمة تخصه أو تخص الجماعة. وكلمات الحمد لله يجب أن تجري على لسان كل أحمدي في مثل هذه الفرص، ولكن إذا قال هذه الكلمات بتدبر وتفكير وبإدراك معناها فتصبح هذه الكلمات أكثر بركة له. نحن الأحمديين ذو حظ عظيم أننا آمنا بإمام هذا الزمان المسيح الموعود والمهدي المعهود، وببركة هذا الإيمان عندما نقول الحمد لله أو نردد أي كلمة قرآنية فلا نجد صعوبة في إدراك معناه بشرط أن نفكر فيها جيدا.
ذلك أن المسيح موعود عليه الصلاة والسلام قد تلقى علم هذه الكلمات من الله تعالى وعرفنا بها. لقد فسر المسيح موعود عليه الصلاة والسلام الحمد لله بطرق شتى في أماكن مختلفة، وأريد أن أشرح لكم الحمد لله على ضوء كلماته عليه السلام. يقول حضرته: وليكن واضح أن الحمد ثناء يثنى به عليه على فعل محمود منه، وهو ثناء على من عمل معروفا بإرادة ومشيئة منه، ولا يتحقق الحمد إلا من هو مبدأ الفيوض والأنوار كلها، والذي ينعم على الآخرين على إرادة وبصيرة وليس مضطرا وبدون وعي. وهذا المعنى للحمد لا يتحقق إلا في الله الخبير المحسن، وإليه يرجع ويعود الإحسان أولا وأخيرا، وله الحمد كله في هذه الدنيا والآخرة، وكل حمد يحمد به غيره فالله في الحقيقة مرجعه. هذا هو شرح للمسيح السلام لكلمة الحمد. عندما نقول الحمد لله واضعا في الاعتبار هذه المعاني، فهو الحمد الحقيقي الذي يجب أن يقوم به الإنسان لربه. لقد وردت كلمة الحمد في القرآن الكريم في أماكن شتى، وقد نبهنا الله تعالى إلى حمده كثيرا، وعلى ضوء ذلك أشرح لكم الحمد. وأنبهكم إلى الأمور التي ذكرها المسيح موعود عليه السلام بصدد الحمد. منها أن الحمد ثناء يثنى به على فعل محمود، والناس يثنى عليهم، ولكن قال المسيح عليه السلام أن الحمد في الحقيقة هو لمن يستحق الحمد على فعل محمود، ومن أولى بالحمد من الله تعالى. فيجب أن نضع في الاعتبار أن الحمد لله تعالى لأنه حق بالحمد من كل ما سواه. ثم إنه يقول أن الحمد هو ثناء على منعم أنعم بإرادة، فالإنسان يتلقى نعم الله تعالى أكثر بفضل الله تعالى منه بعمل الإنسان، والله لأن الله تعالى ينعم الإنسان أكثر من عمله آلاف المرات، أو أن الله تعالى ينعم عليه بسبب رحميته. وهذا الإنعام أيضا لا يتلقاه الإنسان إلا عن إرادة ربانية. الله تعالى هو الذي يوفق الإنسان للقيام بعمل أو دعاء، ونتيجة لذلك الله تعالى يرتب النتائج الحسنة أيضا، وهكذا ينعم على عبده. من الأمر الثالث الذي ذكره المسيح السلام بصدد الحمد هو أن الله تعالى يحسن إلى العبد بمشيئته وإرادته، ومن هو أكثر إنعاما وإحسانا إلى العبد أكثر من الله تعالى. إن الله تعالى يريد أن ينعم على عباده، ولذلك قد جعل رحمته واسعة.
इनामों और फजलों और एहसानों وعندما ऐसी تكون وعود الله تعالى مع مشيئته इहाता भी नहीं कर सकते। فتنزل أمطار من نعم الله ورحمته لا يمكن للإنسان الإحاطة به. وهذا المشهد نراه في جماعات المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام في هذا العصر، के गलबे का ऐलान कर لأن وعود الله تعالى قد أعلنت غلبته ومشيئة الله تعالى أيضا قد أعلنت غلبته. ثم يقول المسيح الإسلام जिसने तमाम أن الحمد إنما هو لمن هو منبع الأنوار والأفضال كلها. فعندما يقول الإنسان الحمد لله فعليه أن يقولها بوعي أن الله تعالى هو منبع الفيوض والبركات كلها، هو الذي अल्लाह नूर समावात वल अर्द وهو الذي هو نور السماوات والأرض، की तरफ इंसान ومنه يتلقى كل شيء أي خير. उसके आगे झुक فما دام هو النور فعلى الإنسان أن ينيب إلى الله وإليه يتقدم، रोशनियों की तरफ وهكذا يكون حامدا حقيقيا ويخرج من الظلمات إلى النور और यहाँ फिर अल्लाह ताला ويستمر في التقدم إلى الأنوار एक और मजमून حتى इजाज़त फरमाता है يبدأ باب جديد من إحسان الله تعالى، حيث يقول الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، जो ईमान लाते हैं और उन्हें अंधेरों से निकाल أي أن الله تعالى يكون صديقا للذين अल्लाह ताला दोस्त और वली हो जाए, फिर उसे يؤمنون، والذي يكون الله صديقا له وليا له يعرف अल्लाह ताला के साथ معنى جديدا للحمد لله، हो जाता है। ويتيسر له إدراك جديد للحمد، وتبدأ عليه سلسلة جديدة من أفضال الله تعالى. فالحامد الحقيقي يرث أفضال الله تعالى लामतनाही सिलसिला फिर शुरू हो जाता है। एक के ويرث هذه الأفضال بدون نهاية बड़ी बात है وعلى التوالي. ثم يقول المسيح محمد صلى الله عليه وسلم علينا أن نتذكر أن الله تعالى ना किसी मजबूरी के तहत لا يحسن إلى أحد غير وعين أو مجبرا، जानता है بل कि मैं ये एहसान يحسن إلى الجميع على وجه البصيرة وعن إرادة وبدون أي إكراه، ये भी बता ولا يتلقى أي بديل وعوض عن هذا الإحسان. وأخبر العبد أيضا أنه إذا كان شاكرا لله حقيقة وحامدا لله حقيقة عابدا لله تعالى حقا मेरी इनामात فلا بد أن يزيده الله فضلا ونعما وإحسانا، और एहसानात इस ولن تزداد هذه النعم उस दुनिया में والإحسانات في هذه الدنيا، بل يحظى بها الإنسان بنعم الله تعالى في الآخرة أيضا أكثر فأكثر. होने वाले फल तुम खाते चले जाओगे। وهكذا يجني الإنسان ثمار حمده الحقيقي لله تعالى. जो तारीफ ثم أخبر المسيح السلام أن عليكم أن تتذكروا أن الحمد الذي يتم لغير الله تعالى أو لمخلوقه ले जाती है और ले जाने वाली होनी चाहिए, إنما الله और एक हकीकी मोमिन الحق به، ويجب أن يأخذكم إلى الله في الحقيقة ويوجهكم إليه. बात का इस والمؤمن الحقيقي होना चाहिए कि इस तमाम तारीफ का يجب أن يكون عنده إدراك بأن كل حمد يرجع إلى الله حقيقة، खुदा ताला है ويجب أن يرجع إلى الله تعالى और इसकी हर لأنه صاحب النعم وصاحب चाहे वो जान الأشياء كلها، هو خالق السماوات والأرض وما فيها من مخلوقات من حيوان وغير حيوان أو में वो إنسان أو نبات، هو الذي خلق كل شيء.
जिसे وهو الذي خلق في المخلوقات من كفاءات وقدرات ومزايا और ينتفع منها الإنسان. अपनी जाती अहमियत فلا يمكن أن يثنى على شيء وعلى उसमें वो إنسان पैदा न करे। إلا بسبب الله تعالى، لأنه لا أهمية ولا قيمة لأي شيء ولا إنسان إلا إذا خلق الله في هذه القيمة التي تنفع الإنسان. هناك أشياء كثيرة उनसे फायदा نجدها في هذه الأرض खुदा ताला ने रखी है और इंसान उनसे फायदा हासिल नहीं कर सकता। وهي نافعة، ولكن هذا النفع قد وضعه الله فيها، ولا يمكن أن ينتفع منها الإنسان إلا بتوفيق من الله تعالى. فما دام كل और उसके इरादे और उसके خواص وكل مزايا तो फिर في أي شيء قد وضعت من عند الله تعالى، وما دام الإنسان لا ينتفع بما في الأشياء من مزايا وكفاءات، فعلى الإنسان أن يحمد الله حقيقة وحده، जिसकी वजह से لأنه अल्लाह के هو الذي خلق هذه الأشياء وهذه الأسباب وما فيها من قدرات وكفاءات تنفعنا. हाँ ये भी हुक्म है कि शुक्रगुजारी बंदों की نعم، قد أمرنا फायदा उठाते हो। أن نشكر العباد أيضا. إذا أحسن إليك أحد فعليك أن تشكره. هذا تعليم من الله تعالى، لأن الإنسان إذا شكر الناس بهذه النية، أي أن الله تعالى جعل هذا الإنسان نافعا لي وجعله سببا لمنفعتي، فهذا أيضا في الحقيقة شكر لله تعالى. और ये शुक्रगुजारी उस रब्बुल आलमीन की है जो तमाम जहानों का रब। وهذا الشكر هو لرب العالمين الذي خلق العالمين كلها، خلقنا وخلق أسباب حياتنا وتربيتنا وخلق الأشياء الأخرى أيضا. ففي هذه الحالة يجب أن لا يتخذ الإنسان غير الله ربا، ولا يظن أن هذا الإنسان هو الذي نفعني، بل يجب أن يعرف أن الله هو ربه، هو الذي نفعه عن طريق هذا العبد. فمن صفة المؤمن أنه إذا شكر العباد على إحسانهم فإنه يعتبر الله تعالى منبع هذا الإحسان في الحقيقة، بل إنه عندما يرى معاملة حسنة ومعروفا من أحد فيرجع هذا المعروف إلى الله تعالى ويعتبره هو السبب الحقيقي، لأنه هو الذي ألقى في قلب هذا الإنسان أن يحسن إليك. فتفكير المؤمن الحقيقي ينسب كل منفعة إلى الله تعالى مهما كان مصدرها، وإذا فعل ذلك فهو الذي يقوم بالحمد الحقيقي الذي وجهنا إليه المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام. بفضل الله تعالى إن أكثرية أبناء الجماعة يحمدون الله تعالى بهذا التفكير، ويجب أن يحمد الله تعالى مع هذا التفكير، لأن الإيمان إنما يزداد مثل هذا الحمد الحقيقي. ولكن من حيث الجماعة علينا أن نفكر دائما أن كل ما ينعم على جماعتنا من نعم ورقي فعلينا أن نحمد الله تعالى على تقدم الجماعة هذا، ومدركين معنى الحمد الحقيقي. وإذا تم الحمد من قبلنا في كل مكان فلا بد أن تمطر علينا أفضال الله أكثر من ذي قبل. هذا الحمد الحقيقي يحدث انقلابا حقيقيا في الإنسان.
एक इंसान को ويجنبه من الدقائق الشرك और फिर ويجعله عابدا حقيقيا करके उन पर अमल करने की तरफ तवज्जो दिलाते ويجعله يبحث عن أحكام الله التي हैं। कदरों को أمر الله بها अपनाने और आला अखलाक दिखाने की तरफ तवज्जो दिलाते ويجعله يتحلى بالمثل हैं। ये हम العليا والأخلاق الرفيعة. तलाश रहनी चाहिए। فهذا هو الحمد الذي يجب أن نهتم به دائما कनाडा में दिया था ونقوم به دائما. في الخطبة الماضية التي ألقيتها في كندا تحدثت عن شباب جماعتنا في كندا وأمريكا بأن الله تعالى قد وفقهم कामों में لأن और खास तौर पर ينشطوا في خدمة الجماعة وخاصة في إنشاء الصلات مع الأغيار. बेहतर नताइज भी निकले। ثم बहुत से पढ़े लिखे लोगों أتت هذه العلاقات مع الأغيار بثمار طيبة وقد اتصلوا بشخصيات مثقفة كثيرة और شخصيات كبيرة أيضا. रास्तों की वजह से जब मैं वहाँ गया तो وبسبب هذه العلاقات عندما ذهبت هناك आया भी गया قابلت الكثير من هذه الشخصيات वहीं मिलते रहे। وقد جاء معظمهم إلى مركزنا وقابلوني هناك. وكبار الشخصيات التي يظن أنهم لن يأتوا للقاء أيضا قد أتوا للقائي. पॉलिसी बनाते हैं जो दुनिया की हुकूमत कर रहे हैं। شخصيات كبيرة التي تضع استراتيجية للحكومات कुछ बताने بل للعالم. कहने का मौका मिला। هؤلاء أيضا قد تكلمت معهم وشرحت لهم بعض الأمور ونصحت لهم في بعض القضايا. नौजवानों ने ولكن كما قلت लेकिन وكما قلت إن شباب الجماعة قد لعبوا دورا كبيرا في إنشاء هذه العلاقات. ولكن نقول لهؤلاء الشباب سواء كانوا من كندا أو أمريكا أو من أي بلد آخر बड़ी कामयाबी أريد أن أقول لهم ألا يعتبروا أي علاقة مادية نجاحا كبيرا لهم. نعم إن الله تعالى قد أتاح لكم فرصة للوصول إلى هؤلاء الكبار और इंसाफ الناس الكبار ماديا तालीम पहुंचे या अगर وأن تنقلوا لهم تعاليم الإسلام الحقيقية المبنية على العدل والإنصاف. फंक्शन إذا كنتم جعلتموني أقابل هؤلاء खुदा ताला ने तो أو جهزتم أي बताऊं مناسبة لإلقاء इन मुल्कों के बड़ों محاضرة وأخبرهم بتعليم الإسلام. बताऊं कि दुनिया की रहनुमाई هؤلاء الكبار الذين يتخذون القرار في कहना चाहता हूं। إدارة أمور العالم. अभी मैं अमेरिका और कनाडा से فإنني أقول दौरा करके आया हूं, इसलिए वहां के नौजवानों को أنني قد نصحتهم على ضوء الإسلام الحقيقي. अपनी कामयाबियों को ولكن أقول لهؤلاء الشباب ألا يظنوا أن هذه العلاقات قد تمت بسبب ما فيهم من مزايا وكفاءات، بل عليهم أن يعتبروا هذه العلاقات فضلا من الله تعالى وأن يحمدوا الله تعالى لأنه وفقهم لإنشاء هذه العلاقات. وليس الهدف من هذه العلاقات أن تنتفعوا من خلالها مصالح شخصية، ويجب أن لا تفعلوا ذلك، بل عليكم أن تستغلوا هذه العلاقات لإصلاح الناس حتى يسيروا في الصراط المستقيم، وندعو الله تعالى أن يوفقهم للسير فيه، وإلا قد أدينا واجبنا. يجب أن نستغل هذه العلاقات لإنقاذ العالم من الفتن، لأن الطريق الذي تسير فيه الدنيا يؤدي بها إلى الدمار الشديد.
يجب أن ننقذ العالم من هذا الدمار. إذا كان أحد يظن أن هذه العلاقات سوف تنفعنا من منافع شخصية أو هذا دليل على كفاءتنا ذاتية أو أن ازدهار الجماعة منوط بهذه العلاقات، فهذا الظن خطأ. لقد قلت في بداية الخطبة أن هذه مشيئة الله، يعني أن يكتب الرقية لجماعات المسيح محمد عليه الصلاة والسلام، ونحن نبذل جهودا بسيطة في هذا السبيل، والله تعالى يأتي بنتائج مذهلة على هذه الجهود فضلا منه. فثمار أي جهود لا ترجع إلى كفاءة أحد منا، وإنما ترجع إلى أفضال الله تعالى، والحق أنها فضل الله المحض. إذا فكرتم على هذا النحو سوف تتقدمون باستمرار بفضل الله تعالى. أما أهل الدنيا المادية هؤلاء لا نتوقع منهم أي شيء. لقد قرأتم التقرير أو التغطية لجولتي في أمريكا في جريدتنا الفضل. لقد ألقيت محاضرة في المكان الذي يتخذ الأمريكيون القرار لبلادهم ولمصير العالم أيضا. لقد ألقيت هذه المحاضرة في قاعة هناك، محاضرة مختصرة، وإن بعض أعدائنا قد استغلوا هذه المحاضرة للطعن في جماعتنا ولإثارة الناس ضدنا، ولكنهم لم ينجحوا بفضل الله تعالى نجاحا يذكر. لقد قالوا إنني ذهبت للاستعانة بأمريكا من أجل الأحمديين، وربما ذهبت لنسج مؤامرة مع أمريكا ضد باكستان. إن من سمع محاضرتي هذه فلا بد أن يعرف إذا كان منصفا بأنني لم أرد ذلك. إنني لم أذهب لأخذ منهم، وإنما ذهبت لأعطيهم. إن ثقتنا بالله تعالى، إن سندنا الله تعالى، وإن ازدهار الجماعة هو بفضل الله تعالى وليس بمساعدة أي دولة ولا بلد، ولا نفكر هكذا. بالنسبة للتعامل مع أمريكا فإننا نحب الإنسانية أكثر من أي أحد. إننا نحب بلدنا أكثر من أي أحد. هؤلاء الذين يطعنون فينا اليوم لم يلعبوا أي دور في تشكيل وتأسيس باكستان. هؤلاء الذين يدفعون البلاد اليوم إلى الدمار لم يعملوا شيئا لتأسيس باكستان. في سنة 2008 عندما ذهبت إلى أمريكا، وكانت هناك مادة استقبال، وجاء فيه سيناتور واحد ل5 دقائق فقط، ولم يكن هناك أعضاء البرلمان والكونغرس الأمريكي. وعندما تكلم معه سألني ماذا تريد منا، فشعرت من قولي هذا أنه يقول لي ماذا تريد مني، ماذا تصل مني. فقلت له أنا لم آتي لأخذ منك، وإنما جئت لأخبرك أنكم إذا تريدون السلام في العالم فعليك أن تتبع كذا وكذا، ويجب أن تسوقوا استراتيجيتكم على ما أقول. فهذا هو السيناتور الوحيد الذي جاء في ذلك المؤتمر الذي عقدناه في سنة 8، وبقي 10 دقائق ورجع. ولكن هذه المحاضرة التي ألقيتها في كابيتال هيل بأمريكا هذه السنة في هذه الجولة كانت هامة
इकट्ठे हो जाएं بالنسبة لي فقط من حيث أن هؤلاء القادة لو اجتمعوا ولو اجتمع المثقفون أيضا فأريد أن أضع أمامهم بعض تعاليم الإسلام التي إذا سمعوها وفهموها فيمكن أن فربما يتخذون خطوة صحيحة لإحلال السلام بالعالم. قبل هذه المحاضرة كانت جاء ممثل CNN وقال لي بأن هذه المناسبة هامة جدا بالنسبة لك، فماذا تقول عن هذه المناسبة؟ فقلت له بأن هذه المناسبة بالنسبة لي ليست هامة كثيرا بحيث أتكلم بكلام غير عادي أو أتحمس كثيرا، لأن الهدف الأساسي من هذه الجولة هي أن أنبه أفراد جماعتي إلى حالتهم الدينية والأخلاقية. فقال لي بأن هذا الكلام ربما يكون صدمة لأهل كونغرس وسنتو، ثم قال بأنني لن أخبر بهذا الكلام لهؤلاء الساسة. فيقول أمير المؤمنين بأن هذا الأمر ربما يكون هاما لأهل الدنيا، ولكن بالنسبة لنا ليس لا يحتل جانبا كبيرا من الأهمية. قبل هذا الحفل كانت هناك لقاءات، وجاء أحد الوزراء الذي هو كان يعنى بعلاقات الطوائف الدينية، فكان قال لي بأنك ستلقي خطابا في أمام أفراد أعضاء كونغرس وسناتور، فهل أنت تشعر بالارتباك؟ فقلت له بأنني أتكلم معهم حول التعاليم الإسلامية بخصوص بعض المواضيع الهامة، فلا داعي للارتباك. ثم قال لي بأننا إذا كانت هناك مناسبة مثل هذه المناسبة فإننا نرتبك. يقول أمير المؤمنين يرتبكون لأنهم تسودهم الدنيا، فلذلك يرتبكون في مثل هذه المناسبات. وإن اسم كابيتال هيل هذا يزهزههم، ولكن الذين يعبدون الله واحدا فهو يكون كافيا لهم وهو يكون محط انظارهم. إن أهل الدنيا يتأثرون من مثل هؤلاء الناس، فهم لا يستطيعون أن يتكلموا كلمة الحق كما قلنا نحن، وأن يبلغوهم دعوة الإسلام أو يبلغوهم رسالة الله ورسالة القرآن. بعد نهاية هذا الحفل قال لي أحد أعضاء الكونغرس وهو كان يتكلم مع بعض أعضائه، فسمعه أحد الأحمديين، فكان يقول بأن المسلمين ينبغي أن يكونوا يتكلموا بمثل هذا الكلام، ولكن لم يوفق أي واحد من قادة المسلمين الذين يمكن أن يتكلموا بمثل هذا الكلام في مناسباتهم.
فإن شباب الأحمديين ينبغي أن ينشئوا هذه العلاقات بهذا التفكير بأنهم ينشئون العلاقات لكي يعطوهم شيئا وليس لكي يأخذوا منهم. فينبغي أن يحمد الله سبحانه وتعالى على هذا الرقي وهذه العلاقات، فإن الله سبحانه وتعالى سوف يثمرها بثمرات طيبة. فإذا اعتبرنا أهل الدنيا كل شيء فإن الأفضال التي سينزلها الله سبحانه وتعالى علينا فإنه يستطيع أن يأخذها. فينبغي أن يكون هدفنا الأساسي هو اكتساب رضا الله سبحانه وتعالى، وهذا هو هدفنا بالفعل. نحن لا نتوخى ولا نتطلع إلى علاقات دنيوية، ولن يكون ذلك في المستقبل أيضا. وليس هدف حياتنا هو الإنشاء العلاقات مع أهل الدنيا والاستفادة منهم. وأيا كان المكان كابيتال هيل أو أي مكان آخر، ولن يكون هذا هو الهدف لحياتنا بأن نلقي كلمة هناك ونذهب إلى هناك. هذه ليس أعلى قمة التي وصلنا إليها. ينبغي أن يكون هدفنا عاليا منها بكثير، هو أننا سنخضع العالم أمام الله سبحانه وتعالى، وأننا سنجمع وأننا سنضع راية محمد صلى الله عليه وسلم على جميع الأماكن. وأنتم قد شاهدتم على MTA وكذا قد قرأتم في التقارير أيضا، فإنما قلته هناك في كابيتال هيل كله كان شرحا للتعاليم القرآنية، وكذلك وضحت التعليم القرآنية عن الصدق. وهذا كل ما قلته ليس مني، إنني أعتبر نفسي إنسانا متواضعا، ولكنني كنت قد ذهبت لإلقاء هذه الكلمة نيابة عن المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام، الذي كان سيده محمد صلى الله عليه وسلم، الذي وعده الله سبحانه وتعالى نصرت بالرعب. فعندما وصلت إلى هناك عندما كنت في السيارة كنت أدعو الله سبحانه وتعالى، وخطر ببالي هناك بأن هذه القاعة كبيرة جدا، وهذا ما خطر ببالي في السفر. فقلت لله سبحانه وتعالى بأنني إنسان متواضع، وإنني أحمل رسالتك وأنوب مسيحك، فأرجوك أن تحقق معي أيضا هذا الوعد نصرت بالرعب الذي وعدت به المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام. وبفضل الله سبحانه وتعالى استجاب هذا الدعاء، وقد رأى كثير من الأحمديين مشاهد ذلك هناك، بأنهم رأوا مشهد نصرت بالرعب في ذلك المجلس. هناك أحد وهو ابن عبد المالك خان صاحب، وهو قد كتب مقالا حول هذا الموضوع، وينبغي أن ينشره في جرائد ومجلات أخرى، وقد كتب فيه بعض التعليقات لهؤلاء الساسة كيف كانوا يتأثرون. ففي هذا الحفل قد اشترك 29 أعضاء من سنة وكونغرس، وبعضهم كانوا ينتمون إلى بنتاغون، وبعضهم كانوا ينتمون إلى الكليات والجامعات وإلى بعض الجمعيات الدينية، وكلهم كان عددهم 110. هذا هو التقليد متبع عندهم، بأنهم إذا اجتمع أعضاء كونغرس وأعضاء سنت فلا يجتمعون بل يذهبون. لا نعرف مدى أخلاقهم ومستوى أخلاقهم،
فكل هكذا الأمر متبع عندهم بأنهم لا يجلسون مع بعض، ولكنهم في هذا الحفل قد بقوا جالسين إلى نهاية الحفل. وقال أحد الرجال البيروقراطيين من كابيتال هيل قال بأنني أسكن هنا منذ 15 سنة وأنني لم أرى ولو مرة واحدة أن يحضر أكثر من 10 أعضاء كونغرس أو سنت في مناسبة ما. وثانيا لم أرى أحدا يجلس أكثر من 10 دقائق ويذهب، وحتى هم لا يجلسون في اجتماعاتنا. ولكن بالنسبة لي هذا الأمر عجيب جدا أن الأعضاء من حزب المخالف ومن حزب الموافق كان بقوا جالسين لمدة طويلة. وهذا السناتور الذي قابلني في 2008 كانت لهجته تنم عن التكبر، هو أيضا قد جاء في هذا الحفل وبقي جالسا واستمع إلى خطابي. وبعض أعضاء السنت كانت هذه القاعة التي قد توفرت لنا لم تكن قاعة كبيرة جدا، فبسبب قلة المقاعد بقي بعضهم واقفين وكانوا يستمعون إلى الخطاب، يستمعون إلى تلك الأمور التي لم تكن متوافقة مع أمزجتهم، لأن هذه الكلمة كانت تحضهم على أن يلتزموا بالعدل والإنصاف، بأنهم لم يلتزموا بالعدل فإنهم لا يمكن أن يتحكموا في العالم. وكذلك ينبغي على القوى الكبرى أن تعتني بالقوى الصغرى، وينبغي أن يجلس في مجلس الأمن، يأخذ في مجلس الأمن جميع البلاد عضوية على حد سواء. فإن مثل هذه الأمور لم تكن متوافقة مع أمزجتهم، وكلها كانت مبنية على التعاليم القرآنية. بعد خطابي أول عضو مسلم في كونغرس قال لي بأنني أعجبت بهذا الكلام، بأن لا تمدوا عينيكم إلى ما متعنا به الآخرين. فقال لي يجب أن يتبع هذا الخطاب وينشر بين الناس. وكان هناك تعليق آخر من قبل أعضاء كونغرس بأننا كنا نحتاج إلى مثل هذا الخطاب في هذا العصر، فإن هذا قد تم بفضل الله سبحانه وتعالى أننا بلغناهم التعاليم الإسلامية. هذا قد لا نعرف إذا كانوا يصغون إليها بآذان صاغية أم لا، ولكن توضح لهم التعليم الإسلامية بهذا الخصوص. والله سبحانه وتعالى قد حيا لنا هذه الظروف، وينبغي أن يتذكر كل أحمدي أن هذا فضل من الله سبحانه وتعالى فيشكره على ذلك. وكذلك كنت قد نبهتم إلى إقامة العدل في العالم، وإن لم ينتبهوا إلى ذلك إذا انتبهوا إلى ذلك فإن العالم أيضا سوف يكون في معمل عن الفسادات، عن أعمال الفساد، وهم أيضا سوف يتعرضون له. وإلا في كندا أيضا السكرتير الخارجية أيضا كانت له علاقات جيدة مع الجدد، مع الساسة الجدد والقدامى أيضا. وينبغي أن يشكر الله سبحانه وتعالى بأن الله قد هيا لهم هذه الفرصة لكي يخدموا الجماعة ولكي نوصل رسالة الحق
إليهم، दुनिया को هو قد جاء بكثير من القادة لكي يقابلوني، ولا بد أن نفهم ساسات هذه البلاد الكبرى لكي يعتنوا بالعالم. كذلك قد كانت هناك مناسبتان في كندا، أولا اللقاءات مع هؤلاء الساسة، وثانيا كانت هناك قاعة أنشأته الجماعة، وقد دعي كثير من الساسة أفراد الحكومة فيها، وإنني قد تكلمت معهم على ضوء التعاليم الإسلامية، وقد وصلتني بعض التعليقات من المسلمين وكانت كلها إيجابية. ندعو الله سبحانه وتعالى أن يغير هذه الكلمات، هذه أفكارهم. وإنني أخبركم عن هذا المبنى طاهر هول الذي أنشأته الجماعة، أن بعض المؤسسات الحكومية قد وعدت بأنها ستساهم في إنشاء هذا المبنى ب2,000,000 دولار ونصف تقريبا. فلما علمت فقلت لهم ينبغي أن تردوا إليهم هذه المبالغ بالشكر، والجماعة بنفسها سوف تأمر هذه البناية. وبفضل الله سبحانه وتعالى قد أنفقت الجماعة ملايين الدولارات وأنشأت هذه القاعة الكبيرة، وكذلك مبنى الجامعة الأحمدية. وبفضل الله سبحانه وتعالى قد تحملت جماعة كندية كل التكاليف، وجماعة كندا بفضل الله جماعة مضاهية. ندعو الله سبحانه وتعالى أن يبارك في أموالهم ونفوسهم. إن المبنى الذي كان يستخدم للجامعة الأحمدية كان ضيقا جدا، وهو كان في بيس فيليج، والآن هذا المبنى كبير وإن شاء الله تنتقل الجامعة فيها. وعندما نرى مثل هذه المظاهر تمتلئ قلوبنا بحمد الله سبحانه وتعالى، وندعو الله سبحانه وتعالى أن يجعل جميع أفراد الجماعة يحمدون الله سبحانه وتعالى. وبسبب قال وزير الآلة في أونتاريو هو قد أقام حفلا على شرف الجماعة، وعندما علم أنني آتي إلى هناك قال بأنه سوف يقيم حفل الشرف بمناسبة مجيئي إلى هناك. وبما أن برنامجي كان مكثفا ولم يكن الوقت كثيرا، فعندما قلنا له مثل هذا الكلام فقال بأنني أستطيع أن أقيم هذا الحفل عندي في أحد الأوتيلات، ولكن ينبغي أن تأتوا دوما. فلم أستطيع أن أرفض، فذهبت إلى هناك، وإنه قد تكلم عن الجماعة بكلمات طيبة، وذكر أعمال الجماعة بتشجيع وأثنى على الجماعة. وهناك أيضا في ربع ساعة تقريبا أخبرتهم عن التعليم الإسلامية في حول شتى الموضوعات. وبفضل الله إن الأفراد الجماعة في كندا أيضا كانت لهم علاقات جيدة، وهي تتطور دوما يوما بعد يوم مع كبار الشخصيات والرجالات. ولكن ينبغي أن يتذكر الجميع بأن هذه الأمور تتم بفضل الله سبحانه وتعالى، وليس بجهود أحد الشباب أو أحد أفراد الجماعة. بفضل الله سبحانه وتعالى إن جماعة كندا بفضل الله سبحانه وتعالى ازدهرت إخلاصا ووفاء. وإنني في الخطبة الماضية قد ذكرت بعض الأمور التي تتعلق بتقصيراتهم، وقبل العودة كانوا يبكون ويعتذرون إلي، وكانوا يكتبون إلي الرسائل، في حين أنني إذا أظهرت بعض الاستياء فكان يتعلق ببعض الشعب التي كانت تعمل في الجلسة.
अमेरिका में मुंतकिल وإنني मुझे وقلت بأن تنتقل الجلسة إلى أمريكا إن لم يفعلوا إن لم يصححوا تلك الأمور، فإنني لم أكن أتكلم أي كلام عن أفراد الجماعة عموما، بل عن بعض المسؤولين الذين لم يعدوا مهمتهم على أحسن ما يرام. وكذلك مثلا تكلمت عن بعض السيدات اللواتي لم يستمعن إلى الجلسة، بل كان هناك ضجيج. فلو كان أمير المؤمنين يقول لو كان يحق لأحد أن يعتذر أو كان ينبغي أن يعتذر، فكان هؤلاء المسؤولين الذين قصروا في أداء مهمتهم. ولكن الأفراد الجماعة عموما كانوا قلقين ومضطربين جدا بأنني غضبت عليهم. لا، بفضل الله سبحانه وتعالى إن قلبي ممتلئ بالحمد والشكر لله سبحانه وتعالى عندما أرى إخلاص أفراد الجماعة. في بيس فيلج هناك أفراد الجماعة يسكنون هناك، اشترينا بفضل الله سبحانه وتعالى أرضا أخرى وهي مثل بيس فيلج أيضا، وهناك أفراد الجماعة يسكنون، وربما 1000 بيت صار للأحمديين، فهذا هم يعيشون في جو أحمدي ورائع. وعندما أرى مثل هذه المظاهر يمتلئ قلبي حمدا وثناء كيف الله سبحانه وتعالى قد أعطى للمسيح الموعود عليه الصلاة والسلام أفرادا مخلصين. هم أفراد الجماعة يحبون الخلافة حبا جما، وفي كل يوم كانوا يقيمون المجالس في بيس فيلج. كان الأيام قليلة، ونظرا إلى إخلاصهم ووفائهم كنت أتمنى أن أبقى معهم أياما أخرى، ولكن رمضان كان قد قرب. على أي حال إن كل ما إن مكان الجلسة ربما كان ضيقا، وينبغي لأفراد الجماعة في كندا أن يفكروا في استئجار مكان آخر واسع، فينبغي لا يقلقوا. إذا كان الله سبحانه وتعالى هو يزيد عدد أفراد الجماعة فإنه هو يحيي لنا تلك الأماكن الواسعة أيضا، بشرط أن نكون حامدين له. وأمر آخر أريد أن ألفت انتباه أفراد الجماعة في كندا وأمريكا أيضا أن أفراد الجماعة من باكستان قد جاءوا كلاجئين، فينبغي أن يتذكروا دوما بأن الله سبحانه وتعالى قد من عليهم إذ جاء بهم إلى هناك، فينبغي أن لا يذوبوا ينغمسوا في الدنيا، بل ينشئوا علاقة طيبة مع الله سبحانه وتعالى ويجعلوا رضا الله نصب أعينهم. وينبغي أن يتذكر الشباب بأن أنهم كلما شكروا الله عز وجل على أفضاله ويحمدوه عليها فإنهم ينالون تلك الأفضال أكثر وأكثر. إن الذين جاءوا من باكستان ينبغي أن يتذكروا تلك المصائب التي كانوا يتعرضون لها، فهكذا يتذكرون الله دوما. ولكي ينالوا أفضال الله عز وجل ونعمه، وكذلك يجب أن يكونوا قدوة للأحمديين الذين يسكنون حولهم. فيجب أن يتذكروا بأن مجيئهم إلى هذه البلاد يجب أن لا يكون للدنيا،
والآن بعد خلال يومين سوف يبدأ رمضان، وربما في أمريكا وكندا قد يبدأ غدا. ينبغي على كل أحمدي أن يستفيد من هذا رمضان كل الاستفادة. ينبغي أن يوصل أدعيته وتضرعاته ذروته في هذه الأيام، لأنها أيام تجذب رضا الله عز وجل. يجب أن ينتفع بها كل أحمدي كل الانتفاع، ويوفق الله سبحانه وتعالى الجميع بذلك، لكي نرى حصول أفضال الله سبحانه وتعالى نازلة علينا أكثر من ذي قبل. وبعد صلاة الجمعة الآن أصلي على صلاة الغائب على مرحومين. أحدهما استشهد چودھری نعیم احمد گوندل الذي كان ابن چودھری عبد الواحد من لاہور البارحة استشهد. إنا لله وإنا إليه راجعون. كان جده خورشید عالم مرحوم اور شہید مرحوم 1961 میں پیدا ہوئے. ولد الشهيد في 1961 وكان يسكن في محافظة سرگودا، وثم انتقل إلى کوٹری في سندھ، ثم جاء إلى لاہور. في 1914 جدته قد بايعت الأحمدية وجده قد بايع بعد ذلك. شہید مرحوم ایم اے اکنامکس اور MBA تک تعلیم حاصل کی انہوں نے. الشهيد كانت عنده ماجستير في المحاسبات، وكان يعمل نائب المدير في البنك. في 19 يوليو أراد الذهاب إلى المصرف حيث كان يعمل، وكان يمر من زقاق ضيق بحيث ثم يصل إلى الشارع حيث كانت تأتي السيارة تقله إلى المصرف. وعندما كان في هذا الشارع الضيق جاء أحد الناس وأطلق عليه المسدس في صدغه واستشهد فورا. كان رئيس الجماعة في أورنگی تاون في لاہور، وقبل واشتغل خدم الجماعة على مناصب عدة. كان خلوقا وحليما، وكل واحد يسكن في منطقته كان رأيه جيدا فيه. وكانت الأوضاع سيئة في محلة في حيه، ولكنه كان شجاعا وكان بقي ساكنا هناك. جاء بعض غير الأحمديين لتقديم التعازي وقد مدحوا على أخلاقه. كان يأتي إلى هنا على الجلسة ويقيم في بعض أقاربه، فيقول هؤلاء الناس بأنه كان متواضعا لدرجة حيث كان يلمع الأحذية الضيوف الآخرين. وفي أحد المرات عندما جاء في إحدى الجلسات وكان المطر غزيرا، فأهل البيت يقولون بأننا خلعنا الأحذية وكانت وسخة، وصباحا رأينا أن الأحذية كلها ملمعة وهي نظيفة. فهذا هو الرجل المتواضع الذي عمل ليلا ونظف أحذية الجميع. لم يكن له أولاد، وتقول زوجته بأنه كان يهتم بي لدرجة لم أتلقى مثل هذه الراحة حتى عندما بقيت في بيت والدي.
وندعو الله سبحانه وتعالى أن يغفره ويرفع درجاته وأن يخفف عنا هذه الشدة التي هي موجودة في باكستان. كما قلت لكم ينبغي أن نركز على الدعوات وخاصة في رمضان. من هذا المنطلق ينبغي على الأحمديين في باكستان أن يركزوا الأدعية أن يزيل الله سبحانه وتعالى أيام الشدائد هذه. والجنازة الثانية هي مرزا صاحبزادہ مرزا حفیظ أحمد الذي كان ابن للمصلح موعود رضي الله عنه وتوفي في عن عمر يناهز 86 سنة وولد من بطن أم ناصر زوجة الخليفة الثاني. نرمی سے بات کرنے والے غریبوں سے حسن سلوک کرنے والے تھے. كان حليما ويسدي الإحسان إلى الجميع. بعد أن أرسل الخليفة الثاني إلى الأراضي في السند وبقي يعمل هناك، وعندما انتهى ذلك العمل بقي يعمل يقوم بأعمال خاصة. كان يكتب إلي رسائل دوما، وكانت علاقته مع الخلافة عظيمة جدا، وكان هو خالي. فندعو الله سبحانه وتعالى أن يرفع درجاته ويغفره. وكما قلت لكم بعد صلاة الجمعة سوف أصلي عليهما صلاة الغائب. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.